بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب في جامعة العلوم والتكنولوجيا، كلية التعليم المفتوح، برنامج الشريعة والقانون، مرحبا بكم لمشاهدة الحلقة الثانية من سلسلة الحلقات التعليمية لمقرر القانون الدولي العام. حلقتنا لهذا اليوم: القانون الدولي وأسسه ومصادره الأصلية. يتوقع منك عزيزي الدارس بعد الانتهاء من هذه الحلقة أن تحقق الأهداف الآتية: 1. تذكر أدلة القائلين بعدم اعتبار قانونية قواعد القانون الدولي العام. 2. تعرف أسس الالتزام بالقانون الدولي العام. 3. تميز المصادر الأصلية للقانون الدولي العام. 4. تعرف المعاهدات في القانون الدولي العام. 5. تميز أنواع المعاهدات في القانون الدولي العام. 6. تبين شروط انعقاد المعاهدات في القانون الدولي العام. والآن نبدأ بالفقرة الأولى من فقرات هذه الحلقة، وهي بعنوان طبيعة القانون الدولي العام. عزيزي الدارس، ذهب كثير من فقهاء القانون أنه لا يمكن اعتبار قواعد القانون الدولي العام قواعد قانونية على الوجه الدقيق، ويعود السبب في ذلك إلى أن فكرة القانون ترتبط بالجزاء الواجب التطبيق، وهذا لا يمكن تحقيقه إلا بوجود ضرورة قانونية لحصول قاعدة تشريعية من قبل سلطة تشريعية وحكومة تنفيذية، وهذا ما يفتقد في القانون الدولي العام. وأدلتهم على النحو الآتي: الأول، أن القاعدة القانونية في القانون الدولي العام لا تصدر عن سلطة تشريعية، فقواعد القانون الدولي العام لا تصدر عن سلطة عليا تفوق سلطة الدولة، وإنما تصدر عن رضا الدولة واتفاقها. أما القانون الداخلي فهو يستهدف تنظيم مصلحة وعلاقة الأفراد مع بعضهم البعض في داخل حدود الدولة. واعترض المجيزون بأن القانون مستقل عن وجود المشرع، ويفترض عدم الخلط بين التشريع والقانون. الثاني، لا وجود لسلطة قضائية في القانون الدولي العام، فالسلطات التنفيذية والتشريعية والقضائية الموجودة في النظام القانوني الداخلي غير موجودة في القانون الدولي. واعترض المجيزون بأنه يمكن اعتبار أداة تسوية النزاعات بين الدول عن طريق التحكيم الدولي أو عن طريق محكمة العدل الدولية. الثالث، لا وجود للجزاء في القانون الدولي، فالجزاء لا يترتب إلا على مخالفة أحكام القانون الداخلي، بينما مخالفة أحكام القانون الدولي العام لا يترتب عليها سوى المسؤولية الدولية، والتي ينحصر أثرها المباشر في التعويض. واعترض المجيزون بأن ضعف الجزاء أو عدم كفايته لا يؤثر في وجود جزاءات دولية، ومنها عدم الاعتراف بالدول، ووجود الجزاءات الاقتصادية والسياسية التي يتضمنها ميثاق الأمم المتحدة. عزيزي الدارس، كان ذلك عن طبيعة القانون الدولي العام، والآن ننتقل إلى الفقرة الآتية لنوضح من خلالها أسس الالتزام بالقانون الدولي العام. عزيزي الدارس، تعددت الآراء فيما يتعلق بأسس القانون الدولي العام، وسوف نتعرف على اتجاهين منها: المذهب الإرادي، فالمذهب الإرادي يرى أن أساس التزام الدول بقواعد القانون الدولي يعود إلى إرادة الدول نفسها، وأنصار هذا المذهب هم فقهاء القانون من الألمان، إلا أنهم في تفسيرهم لظاهرة التزام الدول بقواعد القانون الدولي على مذهبين. المذهب الأول مذهب التقييد الذاتي، ومضمون هذا المذهب أن القانون الدولي يستمد قوته الملزمة من إرادة كل دولة على انفراد، لأن الدولة
من وجهة نظرهم تتمتع بالسيادة الكاملة ولا تخضع لأي سلطة عليا، وبالتالي لا يمكن أن تقيد إرادة الدولة بسلطة خارجة عنها. ويؤخذ على هذا المذهب: واحد، أن أساس هذه النظرية لا تتفق مع القوة الملزمة للقانون الدولي العام. اثنان، أن الأخذ بها يؤدي إلى انهيار القانون الدولي وإلى عدم الاستقرار والثبات. المذهب الثاني مذهب الإرادة المشتركة. يرى أنصار هذا المذهب أنه لا يمكن الاستناد إلى الإرادة المنفردة لكل دولة لإضفاء صفة الإلزام على قواعد القانون الدولي العام، لأن الإرادة المنفردة لا يمكن أن تلزم إرادات الدول الأخرى، ولا بد من اجتماع إرادتها بصورة مشتركة. ويؤخذ على هذا المذهب أن الأخذ بهذا المذهب يؤدي إلى انهيار القانون. اثنان، لا يقدم هذا المذهب تفسيرا مقنعا حول التزام الدول بقواعد القانون الدولي العام للدول التي لم تشترك في وضع القواعد القانونية الدولية. أما المذهب الموضوعي فيرى أن أسس التزام الدول بقواعد القانون الدولي يرجع إلى عوامل خارجة عن محيط إرادة الدول. وانقسم المذهب الموضوعي في تفسير أسس الالتزام بالقانون الدولي العام على مدرستين. المدرسة الأولى المدرسة النمساوية أو نظرية تدرج القواعد القانونية. يرى أنصار هذه المدرسة أن لكل نظام قانوني قاعدة أساسية تنظم أحكامه وتستمد منها هذه الأحكام قوتها الملزمة، والقاعدة القانونية لا تستمد قوة إلزامها إلا من قاعدة قانونية أخرى. يرى أنصار هذه المدرسة أن لكل نظام قانوني قاعدة أساسية تنظم أحكامه وتستمد منها هذه الأحكام قوتها الملزمة، والقاعدة القانونية لا تستمد قوة إلزامها إلا من قاعدة قانونية أخرى تعلوها. وفي رأيهم أن الاتفاقات والعهود أساس للالتزام بقواعد القانون الدولي العام. ويؤخذ على هذه المدرسة: واحد، أن هذه النظرية تقوم على مجرد افتراض غير قابل للإثبات. اثنان، دعاة هذه المدرسة لم يوضحوا المصدر الذي تستمد منه القاعدة الأساسية وجودها وقوة إلزامها. أما المدرسة الثانية فهي المدرسة الفرنسية أو نظرية التضامن الاجتماعي. يرى أنصار هذه المدرسة أن قواعد القانون تستمد إلزامها من ضرورة التضامن الاجتماعي، ويكون لها قواعد خاصة بها، وأساس القانون الداخلي والقانون الدولي العام والتضامن الاجتماعي والمحافظة عليه. ويؤخذ على هذه المدرسة أنه لا يمكن أن يكون أساس القانون في التضامن الاجتماعي وضرورة المحافظة على حياة الجماعة، لأنه لا وجود لجماعة إنسانية سابقة عن حياة الجماعة. عزيزي الدارس، كان ذلك أسس الالتزام بالقانون الدولي العام. أما عن مصادر القانون الدولي العام فسنوضحها من خلال الفقرة الآتية. عزيزي الدارس، يقصد بفكرة المصادر بشكل عام أنها هي المنابع التي تستقى منها القواعد القانونية الدولية. وقد ميز الفقه الدولي بشكل عام بين المصادر بتقسيمها إلى المصادر الأصلية والمصادر الاحتياطية، وبيانها على النحو الآتي: مصادر القانون الدولي العام. المصادر الأصلية وتنقسم إلى 3 أقسام: المعاهدات، العرف، المبادئ العامة للقانون. المصادر الاحتياطية: أحكام المحاكم، الفقه الدولي، مبادئ العدالة والإنصاف. ويقصد بالمصادر الأصلية تلك المصادر المادية التي تستمد منها القاعدة الدولية جوهرها ومحتواها، ويندرج تحتها 3 أقسام، وهي المعاهدات والعرف الدولي والمبادئ العامة للقانون. أما المصادر الاحتياطية فيقصد بها تلك المصادر الشكلية
التي تؤدي إلى إضفاء الطابع الملزم على القاعدة القانونية الدولية، ويندرج تحتها 3 أقسام أيضا، وهي أحكام المحاكم والفقه الدولي ومبادئ العدالة والإنصاف. ولقد قسم فقهاء القانون الدولي العام المصادر الأصلية كما قلنا إلى 3 أقسام: المعاهدات والعرف الدولي والمبادئ العامة للقانون. عزيزي الدارس، كانت تلك مصادر القانون الدولي العام، والآن ننتقل إلى المعاهدات كمصدر أصلي من مصادر القانون الدولي العام، وسنوضحها من خلال الفقرة الآتية. عزيزي الدارس، سنبدأ الحديث في القسم الأول من المصادر الأصلية، وهي المعاهدات الدولية، في الفقرات الآتية. مفهوم المعاهدات الدولية، وتعرف بأنها توافق مكتوب بين إرادتين أو أكثر من أشخاص القانون الدولي يهدف إلى إحداث آثار قانونية وفقا للقانون الدولي. فتعتبر المعاهدة الدولية من حيث الأهمية المصدر الرئيسي الأول للقانون الدولي العام، فقد اتجهت دول العالم إلى المعاهدات الدولية لوضع قواعد قانونية تم تدوينها وتدوين القواعد التي تحكم إبرامها، وكان ذلك في معاهدة فيينا لعام 1969، حيث تضمنت هذه المعاهدة القواعد التي تحكم إبرام المعاهدة الدولية وما يترتب عليها من آثار. وهنا لا بد من معرفة أن المعاهدات الدولية في العلاقات الدولية يشترط فيها: 1. أن تكون المعاهدة مكتوبة لإثبات ما توصل إليه الأطراف من اتفاق بشأن الموضوعات التي كانت محل للتفاوض بينهم. 2. يشترط تسجيل المعاهدة ونشرها لضرورة الوضوح في العلاقات الدولية. 2. أطراف المعاهدة تعتبر الدولة من أشخاص القانون الدولي الرئيسية، وإلى جانب الدول هناك كيانات أوجدتها الدول بإرادتها الذاتية لتعمل بصورة مشتركة لتحقيق مصالحها، وهي المنظمات الدولية باعتبارها شخصا من أشخاص القانون الدولي العام. وشروط أطراف المعاهدة مالي: 1. أن تعقد الدولة المعاهدة، أن تعقد المعاهدة المنظمات الدولية وفق إرادة الدول. 3. شروط خضوع المعاهدة للقانون الدولي: هناك بعض الاتفاقيات التي تعقد بين دولتين استنادا لأحكام القانون الدولي، كالاتفاق بين دولتين تتنازل إحداهما بموجبه عن جزء من إقليمها للأخرى، ومثاله تنازل فرنسا عن جزء محدود من إقليمها لسويسرا لكي تتمكن من توسيع مطار جنيف، وبالتالي فإن هذا الاتفاق يخضع لأحكام القانون الدولي، لأنه يتبع ذلك الاتفاق تغيير للسيادة على ذلك الإقليم، ويعتبر هذا التنازل معاهدة دولية لأنه يتعلق بنقل السيادة من إقليم دولة إلى دولة أخرى. ونستنتج من هذا: 1. أنه لا بد من عقد المعاهدة استنادا لأحكام القانون الدولي العام. 2. لا بد أن يقضي الاتفاق على تغيير السيادة للإقليم من دولة إلى دولة أخرى. 4. شروط في هدف المعاهدة: تهدف المعاهدة إلى إنشاء التزامات قانونية، ويشترط لكي يكون الاتفاق الدولي معاهدة أن تكون الدول الأطراف قد انصرفت إرادتها إلى ترتيب آثار قانونية فيما تحدده طبيعة المعاهدة. عزيزي الدارس، كان ذلك عن مفهوم المعاهدة وشروطها، والآن ننتقل إلى الفقرة الآتية لنوضح من خلالها أنواع المعاهدات في القانون الدولي العام. تتنوع المعاهدات تنوعا كثيرا، سواء من حيث الشكل أو من حيث المضمون، وقد حاول فقهاء القانون الدولي العام إجراء تقسيمات نظرية للتفرقة بين أنواع المعاهدات الدولية، ومن أبرز هذه التقسيمات تقسيم المعاهدات من الناحية الشكلية إلى معاهدات ثنائية أو معاهدات جماعية. فإذا كانت المعاهدة قد عقدت بين دولتين فهي ثنائية،
وإن كانت المعاهدة قد عقدت بين عدة دول فهي جماعية. ثانيا، تقسيم المعاهدات من الناحية المادية. يتميز هذا التقسيم بما يترتب عليه من نتائج قانونية يتوقع تحققها، وينقسم فيه المعاهدات إلى المعاهدات العقدية والمعاهدات الشارعة. المعاهدات العقدية هي المعاهدات التي تعقد بين الدولتين أو بين عدد محدود من الدول لتنظيم أمر يهم هاتين الدولتين أو ذلك العدد المحدود من الدول المشتركة في المعاهدة. وهذا النوع من المعاهدات لا يلزم إلا الطرفين المتعاقدين، ولا يسري أثرها إلا على الدول الموقعة عليها. ومثال هذا النوع من المعاهدات معاهدة الدفاع المشترك، والمعاهدات التجارية، والمعاهدات المتعلقة بالأوضاع الإقليمية. ثانيا، المعاهدات الشارعة، وتسمى الاتفاقات العامة، وهي التي تبرم بين مجموعة كثيرة من الدول تتوافق إرادتها على إنشاء قواعد لتنظيم أمر أو حالة قانونية تتصل بمصالح المجتمع الدولي، وهي وثيقة يعلن من خلالها عدد كبير من الدول مفهومهم لحكم معين من أحكام القانون الدولي، توضع بموجبه أحكام عامة جديدة تلتزم بها هذه الدول، وتتصرف على أساسها الدول التي تنضم إلى هذه المعاهدات. أمثلة للمعاهدات الشارعة: اتفاقية جنيف الأربع لحماية ضحايا النزاعات المسلحة لعام 1949. 2. اتفاقية فيينا لقانون المعاهدات لعام 1969. اتفاقية الأمم المتحدة لقانون البحار لعام 1982. عزيزي الدارس، كان ذلك عن تقسيم المعاهدات، والآن ننتقل إلى الفقرة الآتية لنوضح من خلالها انعقاد المعاهدات الدولية. عزيزي الدارس، يمر إبرام المعاهدات بمراحل متعاقبة، وحتى تنعقد المعاهدة بشكلها الصحيح يجب أن تتوفر فيها شروط شكلية تتعلق بالوثيقة المكتوبة، كما يجب أن تتوفر في المعاهدات شروط موضوعية تتعلق بالاتفاق ذاته. وعلى ضوء ما سبق فإن شروط المعاهدات نبينها على النحو الآتي: الشروط الشكلية لصحة المعاهدات. 1. المفاوضات، ويقصد بها تبادل وجهات النظر بين ممثلي دول أو أكثر تهدف التوصل إلى عقد اتفاق بينها ينظم شأنا دوليا خاصا لهذه الدول. فالمفاوضات في المعاهدات الثنائية تتم عادة بين ممثلي الدولتين الأطراف في المعاهدات. أمثلة المفاوضات في المعاهدات الجماعية: مؤتمر الأمم المتحدة الثالث لقانون البحار الذي عقد دورته المتعاقدة منذ عام 1973 وحتى عام 1982، ومؤتمر جنيف الدبلوماسي المتعلق بتطور القانون الدولي الإنساني المطبق على النزاعات المسلحة الدولية والغير دولية، وقد استمرت مدة التفاوض من العام 1974 وحتى عام 1977. وفي يونيو عام 1977 تم إقرار البروتوكولين الملحقين لاتفاقية جنيف الأربع لعام 1949 والمتعلقة بحماية ضحايا الحرب. 2. تحرير المعاهدة بلغة الأطراف المشتركة في المفاوضات أو ما يتفق عليه المتفاوضون أو بإحدى اللغات ذات الانتشار العالمي تحت رعاية الأمم المتحدة. 3. التوقيع على المعاهدة، فهو إجراء يتم من جانب المفاوض تعبر فيه الدولة عن إرادتها بالارتضاء والالتزام بالمعاهدة. 4. التصديق على المعاهدة، وهو الإقرار الصادر من السلطات الداخلية المختصة في الدولة بالموافقة على نحو يلزم الدولة بالمعاهدة. وعلى الصعيد الخارجي فهو إجراء يلي التوقيع ويضفي على المعاهدة قوة النفاذ. 5. التسجيل المعاهدة، وهو إجراء إضافي
يهدف إلى تفادي النتائج السيئة التي يمكن أن يترتب على عدم التسجيل. 6. التحفظ على المعاهدات، فهو حق الدول المتعاقدة في إبداء التحفظ على بعض أحكام المعاهدة التي لا ترغب في أن تكون ملزمة لها. 7. جهة الإيداع هو الاتفاق بين أطراف المعاهدة في الأحكام الختامية على تحديد الجهة التي سترسل إليها تصديقات الدول، أو قد يتم اختيار أو تعيين المنظمة الدولية أو الأمين العام للمنظمة كجهة إيداع. عزيزي الدارس، تلك كانت الفقرة الأخيرة من فقرات هذه الحلقة، وقبل الختام نذكر خلاصة موجزة لما ورد فيها، حيث تناولنا الآتي: طبيعة القانون الدولي العام، أسس الالتزام بالقانون الدولي العام، المصادر الأصلية للقانون الدولي العام، المعاهدات في القانون الدولي العام، أنواع المعاهدات في القانون الدولي العام، شروط انعقاد المعاهدات في القانون الدولي العام. وبهذا نأتي إلى ختام هذه الحلقة. نأمل أن تكونوا قد قضيتم معنا وقتا ممتعا ومفيدا، على أمل اللقاء بكم في الحلقة القادمة، والتي سنتناول فيها موضوع مصادر القانون الدولي العام.